الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 28 من مايو، تمكنت القوات الروسية التي استخدمها الجيش الروسي مؤخرا من السيطرة على إحدى البلدات في جبهة زابوروجي، فيما كانت القوات الأوكرانية عبر القوات الموجودة هنا سلفا من الضغط بشكل كبير والتقدم في اتجاهين. أما في باقي الجبهات فكانت الوحدات الروسية قد أحرزت تقدما في اتجاه سومي وغيرها. تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. لنبدأ مباشرة مقاطعة زابوروجي. قبل ذلك أتمنى مشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته. هنا في جبهة زابوروجي كورنيليابول، تمكنت وحدات اللواء 40 من الجيش الروسي التي جرى استخدامها مع تشكيلات روسية أخرى إلى المنطقة هنا تتبع البحرية الروسية من السيطرة الكاملة على فوزدشيفكا. الجيش الروسي سيطر على كامل هذه المساحة هنا باللون الزهري أمامكم كما تشاهدونها. هذا التقدم هو بعمق الكيلومتر وامتداد 1.61 كيلومترا. التقدم الروسي في المنطقة هنا لم يكن سهلا، فما الذي يحصل؟ الجيش الروسي حين تمكن من السيطرة على هذه المنطقة بالأمس وقبلها أيضا في هذا الاتجاه منذ أيام، الوحدات الروسية تعمل بهذا النطاق بشكل كبير وعبر وحدات لديها خبرة كبيرة وعالية. الجيش الأوكراني كان لديه قوات كثيرة في المنطقة المحيطة على طول هذا الاتجاه، وحاليا بعد أن أمن انسحابه عاود تنظيم هجمات صفوفه وشن هجمات مضادة باتجاه المنطقة. لذلك حاليا القوات الروسية تواجه محاولة من الجيش الأوكراني للعودة إلى فوزيشيفكا، وبالتالي تحولت القوات من قوات مهاجمة إلى قوات تدافع عن فوزيشيفكا لمنع الجيش الأوكراني من دخولها. إلى الشمال أكثر وبالمنطقة القريبة هنا في ريزديانكا، وحدات الفوج 210 من الجيش الأوكراني تمكنت من التقدم والسيطرة على أجزاء واسعة جنوب ريزديانكا. الجيش الأوكراني سيطر على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. هذا التقدم باللون الأزرق كان بعمق 1.86 كيلومتر بامتداد نحو أكثر من كيلومترين ونصف على طول المنطقة هنا. القوات الأوكرانية كانت تشن سلسلة من الهجمات لمنع الجيش الروسي من الإطباق على القوات الأوكرانية المنتشرة في هذه الأرجاء. لذلك حاولوا توسيع المنطقة لإدخال مزيد من القوات إلى هذه الجبهة والعودة إلى هذه الجبهة بقوة وشن عمليات إضافية من الجهة الشمالية كما أشرنا، حيث لا تزال مستمرة منذ أسابيع، ومن الجهة الجنوبية نحو هاتين البلدتين، وفي نفس الوقت استكمال العمليات العسكرية على طول المنطقة هنا من هذا الاتجاه ومن هذا الاتجاه لقطع خط الإمداد عن القوات الروسية المنتشرة في هذه المنطقة. لذلك نحن اليوم أمام عملية عسكرية صعبة. الجيش الروسي يحاول الانطلاق نحو الأمام نحو الجهة الغربية من هذه البلدات، ولكن في نفس الوقت يتعرض لهجمات تتوجب أو تفرض عليه أن يكون هناك عملية دفاع في هذا النطاق الموجود هنا، ومع عمليات أيضا لرؤية كيف يمكنه حل مشكلة هذا الضغط الأوكراني الذي يتم على طول هذه المساحة. أما على صعيد العمليات في القطاع الغربي من مقاطعة زابوروجي، فالوحدات الأوكرانية واصلت تقدمها في اتجاه ستيبنوهيرسك، وسيطر الجيش الأوكراني على طول هذا الشارع الذي تشاهدونه أمامكم. هذا التقدم على كامل هذه المساحة باللون الأزرق كانت بعمق 370 مترا بامتداد نحو كيلومتر ونصف. الجيش الأوكراني يحاول التقدم والجيش الروسي يحاول منعه من كل هذا. الجيش الروسي أيضا لمن لا يعلم لا تزال الوحدات تتمركز شمال النهر الموجود في المنطقة هنا. تحاول القوات الأوكرانية قدر الإمكان مواصلة استكمال السيطرة على هذا الجزء من بريمورسكي ونقل العمليات باتجاه بلافني. سبق وشرحت لكم أن هناك معركة كبيرة جدا عند المنطقة هنا. يحاول الجيش الأوكراني السيطرة على هذا الطريق الرئيسي عقدة الطرق الموجودة في هذه المنطقة، مع استمرار العمليات العسكرية للجيش الأوكراني باتجاه كاميانسكي انطلاقا من الجهة الشرقية الموجودة هنا، مع محاولة استكمال السيطرة على كامل هذه المنطقة الرمادية. وبالتالي اليوم باختصار كامل هذه المنطقة تتعرض لضغط كبير من الجيش الأوكراني في محاولة للسيطرة عليها
والعودة إلى خطوط الاشتباك الأولى كما حصل حين كان هناك هجوم أوكراني كبير إن كنتم تذكرون في أحد صيف العوام. أما فيما يتعلق بالعمليات في اتجاهات أخرى، في دانيبرو لا تزال الاشتباكات مستمرة بشكل كبير. الجيش الروسي يواصل إرسال المزيد من القوات إلى هذه البلدات لمحاولة فرض السيطرة التامة عليها، لربط مناطق سيطرته من هذه البلدة التي سيطر عليها وحدات من اللواء السادس والثلاثين من الجيش الروسي هنا مع كامل المناطق هنا وصولا إلى بريفيليا، أي للسيطرة الكاملة على هذه المنطقة. الوحدات الأوكرانية، نحن نتحدث عن مساحة كبيرة، كلا الطرفين يحاولان العمل في هذه المنطقة. كذلك لا تزال الاشتباكات مستمرة في جبهة جنوب دونيتسك باتجاه بيدوبني، ولكن دون أي تغييرات. أما على صعيد العمليات التي تشاهدونها في اتجاهات أخرى، فكان الجيش الأوكراني قد تقدم شمال مقاطعة دونيتسك، حيث واصل هجومه الكبير الذي يشنه في هذه المنطقة وصولا إلى مشارف ريدكوداب، وسيطر الجيش الأوكراني على كامل هذه المساحة هنا باللون الأزرق. نتحدث عن تقدم أوكراني بعمق 1.84 كيلومتر بامتداد 2.61 كيلومترا. الوحدات الأوكرانية يعني كما قلت لكم تركز في هجماتها على السيطرة على هذه البلدات وعلى كاربيفكا، في محاولة للضغط أكثر فأكثر على الجيش الروسي في هذه المنطقة، خاصة أنهم يريدون نوعا ما ليس فقط نصرا عسكريا بل نصرا معنويا في محاولة لإبعاد الجيش الروسي عن شمال مقاطعة دونيتسك. أحبائي، هذا الخط الزهري يمثل شمال يعني حدود مقاطعة دونيتسك، ونحن نتحدث عن شمال المقاطعة. لذلك العمليات كبيرة وقوية ومستمرة، وكذلك الأمر في اتجاه زاريشني. واليوم نشاهد عمليات ونقاط اشتباك كثيرة بين الروس والأوكران على كامل هذه المساحة، وطبعا في داخل مدينة ليمن. أما على صعيد العمليات بين الجيش الروسي والأوكراني في اتجاهات سومي، كان الجيش الروسي قد تمكن من التقدم مجددا في المنطقة الموجودة هنا في محيط رياسني هنا، بعد أن كان وحدات لواء 34 من الجيش الروسي قد سيطرت عليها في 9 من مايو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم مسيطرا على منطقة الغابات المحيطة برياسني، كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 890 مترا بامتداد كيلومتر وربع على طول المنطقة. هنا تتقدم الوحدات الروسية نحو بلدة جديدة، نحو هذه المنطقة الموجودة هنا قرية ليسني. تحاول القوات الروسية الاقتراب منها قدر الإمكان. طبعا هنا المسافة بين بلدة وبلدة واسعة شاسعة جدا كما تلاحظون، عدة كيلومترات، ولكن يبقى هدف الوحدات الروسية هو الضغط أكثر فأكثر باتجاه كراسنوبيليا. فهل تنجح الوحدات الروسية بالتقدم، خاصة وأن الأوكران في وقت سابق كانوا قد استخدموا تعزيزات وشكلوا نوع من الخط الدفاعي لمنع الجيش الروسي من الاقتراب والتقدم على طول هذه المساحة؟ أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات خاركيف، فالجيش الروسي يواصل عمليات الضغط بشكل كبير في هذه المنطقة هنا إلى الشرق من فولشانسك عبر قوات الفرقة 71 وتشكيلات عسكرية روسية أخرى. والجيش الأوكراني يواصل الضغط بالقرب من المدينة، ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوافيكم به لاحقا. تأكدوا من دعم القناة، مشاركة الفيديوهات ومشاهدتها جميعا خاصة المسائل المختلفة. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.